حياتي، أنا هلأ رايح على الشغل، بعرف إنك زعلانة ودموعك عم ينزلوا لأنه رح تشتاقي لي كثير كل نهار. لا، هيدا البصل اللي عم بقشره كثير ريحته قوية، من وين شاريه؟ يلا روح على شغلك قبل ما يشحطوك، خلصني. لك يلا bye. ايه. حياتي اشتقتي لي؟ ولك شو اشتقتي لي؟ في صرصور جوا بيوم. طيب وين وين؟ بكره الصرصور يا اخي، بكره. إيه. شو حياتي؟ عملتي لي الاكل المفضل وفيني اكلها هون بالصالون اليوم؟ قد ايه بتحبيني انت؟ مين انت؟ هدول اكلات الكلب، شو خصك انت؟ فوت انقبر كل بالمطبخ. يلا جاي يا حبيبي، جاي يا عمري. بابا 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 بابا. حبيبي شو في؟ تعا تعا يا عمري، شو في؟ شو في يا قلبي؟ شو في؟ ماما عقصتها حية. عقصتها حية؟ يي. الو، جمعية الرفق بالحيوان؟ الله يرضى عليكم، بعتونا حكيم بيطري، في حية عقصتها لمرتي، الله يرضى عليكم عجلوا قبل ما يصير لها شيء للحية. Please. Thank you، 10 دقايق، okay. Bye. روح قلها لأمك تعمل لي ساندويش لبنة.